السلام عليكم. هي السفينة اللي جالها من فوق صح؟ Only this way. أنا بتكلم عربي. بالطريق بس يعني صعب بس هي الحتة ديت صح؟ اوكي اوكي. يعني عادي ندورك طيب. اوكي تمام شكرا.
خلصت السيت اب والجو حلو. في عربيتين عدوا بيقفوا يصوروا وبيمشوا، اللي بيطير الدرون اللي بيعمل. انا بستخدم ده ممكن يترش على الهدوم، ممكن يترش على الخيمة. فاحنا بصراحة رشيته ليا ووالدتي على الهدوم وعلى الخيمة من بره. ده فايدته انه اي حشرات بيطردها، بس ما بيترش على الجلد، بس على الادوات بتاعت التخييم بتاعتك، الخيمة، لبسك، الكاب. ده اللي كان معايا لما كنت في جورجيا، جربته. والازازة كبيرة جدا اصلا، كفيك يعني، ملوش حل، جبار بالمعنى. لان شايف في نمل صراحة في الارض بعيد عنا. بس تاني لما تنام اخي الاي كامبر مفتوحة شوية من الجناب عشان التهوية، فيعني عشان ما فيش نملة تدخل لنا جوه او غيره. يعني اعتقد الجو دوت عايز كوباية شاي. انا بعد دلما ادمنت الشاي رقم 1. 2، بعد معرض ابو ظبي بتاع الصيد والفروسية، الادوات اللي انا جبتها، الابريق الصغير والحوارات ديت، بصراحة انا مش من عشاق الشاي جدا، بس الحاجات دي حببتني فيه يعني. والشاي اللي جبته من الغافة طعمه حلو، ومش ما بشربش سكر في كل الاحوال، بس طعمه حلو. بقيت اعرف اعمل شاي. الشاي طعمه رهيب. الغروب خلاص قدامه 10 دقايق او ربع ساعة. الدنيا بتليل، الساعة 6:15، الغروب الساعة 6:30. مش قادرين نشوف الغروب طبعا عشان
الضباب بدأ ينزل، ناكل حاجة بسيطة وبعدين ننام. هشوفكم الصبح، تصبحوا على خير. صباح الخير. امبارح النومة كانت ملهاش حل، كان هوا على سطح البحر، وسط عصافير، مطرت شوية بالليل، والصبح كان الجو جميل صراحة. قبل ما الشمس تطلع كان الجو لذيذ. طبعا احنا لا شفنا غروب ولا شفنا شروق، بس شفنا الشمس من ورا الضباب بتطلع. دلوقتي الشمس كتير قوية. في فيديو تاني عامله العمان، ده بيغطي من اول لما جيت والاماكن اللي انا زرتها، بس ما فيهوش اي تخييم. ده اليوم الوحيد اللي انا خيمت فيه، اللي انتوا بتتفرجوا عليه. لو بتتفرج عليا لاول مرة ما تنساش تعمل سبسكرايب وتقولي رايك في التعليقات، وبشوفكم المغامرة اللي جاية. سلام.